بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف خلق الله سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. الدارسين الكرام، في برنامج ماجستير التربية مناهج وطرق تدريس، نرحب بكم ونستعرض معكم اليوم مقرر تقويم المنهج. تم تصميم هذا المنهج لتحقيق أو هذا المقرر لتحقيق عدد من الأهداف ممكن نجملها في الآتي. من الأهداف تعريف مفهوم تقويم المنهج من حيث اللغة والاصطلاح، تعريف المنهج المدرسي وتوضيح عناصر المنهج المدرسي، تحديد الأسس والمبادئ التي يقوم عليها عنصر التقويم التربوي، تصنيف معايير تقويم وثيقة المنهج، توضيح خطوات تقويم المنهج، تحديد دواعي ومبررات تقويم المنهج، معرفة مهام ووظائف التقويم التربوي، وتحديد خصائص التقويم التربوي، ومعرفة أنواع التقويم التربوي، وأيضا توضيح بعض النماذج في التخطيط وبناء وتقويم المنهج المدرسي، وأيضا معرفة معايير تقويم عناصر المنهج المدرسي من أهداف ومحتوى وطرق تدريس وأساليب التقويم، وتحديد الجهات التي تقوم بعملية تقويم المنهج المدرسي، وتحديد أدوات تقويم المنهج المدرسي. كل هذه الأهداف إن شاء الله نسعى لتحقيقها خلال استعراضنا لتقويم المنهج المدرسي. نبتدي بمفهوم تقويم المنهج المدرسي. وطبعا التقويم التربوي تاريخيا هو معروف منذ القدم، منذ أن ظهرت المدرسة، وترجع بداياته للصينيين عام 1200 قبل الميلاد، ثم تطور هذا التقويم أساليبه والمفاهيم الموجودة فيه. لو استعرضنا مصطلح التقويم التربوي كلغة بنلقاه يثير أكثر من معنى وتداخل مع عدد كثير جدا من المفاهيم، يعني أحيانا تقييم، أحيانا تقدير. وهذه المسألة ليست في اللغة العربية فحسب، بل في كل اللغات يتداخل مع مفاهيم أخرى لغوية. لكن في اللغة العربية التقويم لغة تعني استعدال الشيء أو ما فيه أو إصلاح ما فيه من اعوجاج. ولعلنا نذكر قول سيدنا عمر بن الخطاب رضي الله عنه عندما تولى الخلافة: من وجد منكم فيه اعوجاجا فليقومه بسيفه. فرد عليه أحد السامعين: والله لو وجدنا فيك اعوجاجا لقومناهم بسيوفنا. يعني التقويم لغة تعديل الاعوجاج. نجي للتقويم كمصطلح. والتقويم كمصطلح تداخلت فيه كثير أو تباين فيه كثير من وجهات النظر، وده بيرجع لعدة أسباب. يعني الليلة بنلقى كثير جدا جدا من التعريفات للتقويم التربوي مختلفة، ومن هذه الأسباب تعقد معنا المفهوم ومرونته وتداخله مع غيره من المفاهيم كما ذكرنا: القياس، التقدير، التقييم. دي كلها بتخلي الناس تختلف في مسألة تعريف التقويم التربوي كمصطلح. أيضا اختلاف المجالات والوظائف التي يعمل فيها القائمون بالتقويم. يعني بعض الأمثلة لذلك بنلقى مثلا المعلمين عندهم نظرة للتقويم
بتختلف عن غيرهم في الحقل التربوي. يعني التقويم عند المعلمين ما هي إلا عبارات كمية أو وصفية تتعلق بالمواد التي يقومون بتدريسها. يعني داير يختبروا هم الطلاب عشان يدوا الطالب ده درجة، كل ما يعنيهم في التقويم. أما المرشد التربوي وده بيعمل في حقل آخر، أيضا التقويم عنده عبارات تتعلق بتخصصات الطلبة أو المتعلمين وميولهم المهنية. أيضا مدير المدرسة قد ينظر إلى التقويم على أساس سلوكيات الطلاب وإلى أي مدى تحققت الأغراض اللي بترمي لها المدرسة. الآباء أيضا عندهم نظرة للتقويم، دايرين يشوفوا مدى فاعلية تعليم أبنائهم. أيضا مختصي اقتصاديات التعليم قد ينظروا للتقويم في ضوء الفلسفة، فلسفة البرامج وعاية هذه البرامج. أيضا من الأسباب اللي أدت إلى تنوع في هذا المفهوم التطورات العلمية المتسارعة مع كثرة الدراسات والبحوث في المجال التربوي. عشان كده هنستعرض بعض التعريفات ونصل منها في النهاية إلى تعريف نتفق عليه كلنا. ورد تعريف لواحد اسمه الكيم، قال التقويم هو عملية التحقق بالتجربة والاختبار في مجال قرار معين موضع الاهتمام، وانتقاء البيانات المناسبة وجمع وتحليل هذه البيانات من أجل التوصل إلى معلومات تلخيصية تفيد صانعي القرارات في الاختيار بين البدائل. ده واحد من الجماعة التربويين. أيضا واحد آخر قال التقويم هو عملية الاتفاق حول مستويات البرامج التربوية، محتواها ومراحل تصميمها، وتحديد ما إذا كانت هناك اختلاف أو تفاوت بين جوانب البرامج والمستويات التي نحكم التي تحكم هذه الجوانب، والإفادة منها في تحديد أوجه العصور، يعني إصدار حكم أيضا في هذا التعريف. والتعريفات كثيرة جدا في مجال التقويم، لكن كل هذه التعريفات أجمعت على أنه التقويم ما هو إلا جمع بيانات وإصدار حكم على العمل التربوي. ولما نقول على العمل التربوي والمجال التربوي كل جوانب العملية التربوية. إذا من هنا ممكن نستخلص تعريف إجرائي للتقويم نتفق عليه كلنا في هذا المقرر. ممكن نقول عليه هو عملية جمع وتصنيف وتحليل، هو عملية جمع وتصنيف وتحليل وتفسير بيانات أو معلومات، وهذه المعلومات قد تكون كمية أو كيفية عن ظاهرة أو موقف أو سلوك بقصد استخدامه في إصدار حكم أو قرار. ما أعرف هل نرجع للتعريف مرة ثانية؟ هو عملية جمع وتصنيف وتحليل وتفسير بيانات أو معلومات، هذه المعلومات كمية أو كيفية عن ظاهرة أو موقف أو سلوك بقصد استخدامه في إصدار حكم أو قرار. يعني هذا التعريف بالنسبة لنا هو اللي حيكون نتفق عليه في هذا المقرر. التقويم بيتم في خطوات محددة ومعينة. أول خطوة في التقويم هي تحديد الهدف من التقويم، لأنك أنت أساسا أي حاجة لابد لك من تحدد الهدف منها، وطبعا دي البداية الأساسية لأي عمل أنت تقوم به. بعد تحديد هذه الأهداف تقرير المواقف التي يمكن أن نجمع من خلالها المعلومات والبيانات. زي ما ذكرنا قبل هو عملية لتصنيف وتحليل وتفسير بيانات
أو معلومات. هذه المعلومات قد تكون معلومات كمية أو قد تكون معلومات كيفية عن ظاهرة معينة. على ذوي الأهداف أيضا لا بد لنا من تحديد كمية المعلومات اللي احنا بنحتاج لها، وتحديد كمية المعلومات يتطلب مننا تصميم وإعداد أدوات التقويم. هل هي اختبارات؟ هل هي استبانات؟ هل هي بطاقات ملاحظة؟ يعني الهدف من التقويم ونوعية المعلومات هي اللي بتحدد لنا الأداة المناسبة اللي ممكن نحن نستخدمها. وهذه الأدوات لا بد لنا من تقنينها وفقا لأسس معينة إن شاء الله نستعرض لها لاحقا في الأدوات وتصميمها. بعد تصميم هذه الأدوات بنستفيد منها في جمع المعلومات باستخدام هذه الأدوات. تجي المرحلة الثانية اللي هي بعد ما جمعنا هذه البيانات تحليل البيانات وفي صورة توضح لنا المتغيرات والبدائل المتاحة عشان في النهاية نصدر حكم أو قرار، وبعد إصدار الحكم والقرار متابعة التنفيذ للاستفادة من التحسين في الظاهرة أو السلوك المقدم. دي كل هذه الخطوات ممكن نعرض لها ثاني إجمالا اللي هي تحديد الهدف من التقويم، تقرير المواقف اللي نجمع من خلال المعلومات أو البيانات، وأيضا تحديد كمية المعلومات، وتصميم وإعداد أدوات التقويم، وجمع المعلومات والبيانات باستخدام الأدوات اللي قلنا بتصميمها. بعد ما نجمع هذه البيانات تحلل هذه البيانات وعشان ما نستنتج حكم معين أو نصدر حكم معين أو قرار، وبعد كده تبدأ المتابعة والتنفيذ للاستفادة من التحسين في الظاهرة التربوية أو قلنا نحن بدراستها. ده فيما يتعلق بالتقويم كمفهوم وخطواته. نجي للناحية الثانية اللي هي نحن طبعا مقررنا تقويم المنهج أو تقويم المنهج. إذا لا بد لنا من أيضا نعرف المنهج التربوي، والمنهج التربوي أيضا ممكن نتناوله تعريفه لغة واصطلاحا. طبعا في اللغة وردت كلمة منهج وهي مشتقة من النهج، ولو رجعنا لقواميس اللغة العربية المعروفة زي القاموس المحيط ولسان العرب بنجي انه كلمة النهج تعني الطريق الواضح او الطريق المستقيم. وايضا هذه الكلمة وردت في القرآن الكريم في قوله تعالى لكل جعلنا منكم شرعة ومنهاجا اللي هي المائدة الآية 48. ده في اللغة العربية. لو رجعنا للغة الإنجليزية كلمة منهج تعني كريكولم، ودي مأخوذة من اللغة اللاتينية. كلمة كريكولم في اللغة اللاتينية تعني مضمار السباق، يعني في النهاية هو الطريق الذي يسير فيه الإنسان للوصول إلى هدف. يعني أخذوها من اللغة اللاتينية كلمة كريكولم. ده في ما يتعلق بالمعنى أو المفهوم لغة. نجي للمفهوم اصطلاحا. نحن يا جماعة نجي إنه كثير جدا من المفاهيم بتتطور على حسب المجتمع ونظرته العلمية، على حسب الوسائل المستخدمة في
في جمع المعلومات. والمنهج التربوي زي أي مصطلح تعرض لتطور وفقا لمعطيات كثيرة. عشان كده احنا حنميز بين مفهومين للمنهج: المفهوم القديم للمنهج أو المنهج بمعناه الضيق، والمفهوم الحديث للمنهج أو المنهج بمعناه الواسع. لو أخذنا المفهوم القديم للمنهج، يعني أي واحد عندنا لما نسأله نقول له المنهج بيتبادر إلى ذهنه المادة الدراسية أو المقرر الدراسي المعين، وده مفهوم قديم للمنهج تزامن مع المدرسة قديما، لأنها هي ما تقدم إلا معلومات يتحصلها الطالب عشان ما في النهاية يتحصل على درجة في الامتحان. إذن المفهوم القديم للمنهج يتطابق تماما مع كلمة مادة دراسية أو مقرر دراسي يقدم للمتعلم في فصل دراسي أو في سنة دراسية، وبعده يحصل على درجة عند مروره في الامتحان أو أداؤه للامتحان. نجي للمفهوم الحديث للمنهج. كانت في هناك دواعي كثيرة جدا جدا تطلبت إنه الناس تغير من نظرتها للمنهج بأنه هو مقرر دراسي يقدم للمتعلم إلى مفهوم أوسع، وهذه المسألة نتجت من تطور الفكر التربوي، وأيضا التطور في نظريات علم النفس التربوي واهتمامه بكيفية كيف يتعلم الطفل، وكذلك تعددت مطالب المجتمع بظهور الثورة الصناعية. يعني أصبحنا ما محتاجين لشخص عشان يكون عنده يخزن كمية من المعلومات، أصبحنا محتاجين لشخص يمتلك العديد جدا جدا من شنو؟ من المهارات. أيضا وردت يعني عدة تعريفات للمنهج المدرسي في هذا الإطار، لكن أيضا نحن ممكن نلخصها في تعريف واحد. لما نقول المفهوم الحديث للمنهج، إذا نحن دايرين شخص يمتلك معرفة، يمتلك مهارة، يمتلك نواحي اجتماعية، يعني النمو الشامل المتكامل للفرد. إذا من هنا نحن ممكن نعرف المنهج المدرسي بأنه هو المفهوم الحديث للمنهج المدرسي هو جميع الخبرات التي تهيئها المدرسة للمتعلمين داخلة أو خارجة وتحت إشرافها بقصد تأمين نموهم الشامل اللي هو نمو المتعلمين الشامل الذي يتسق مع الأهداف التربوية. ما أعرف أنا أكرر هذا المفهوم للمرة الثانية. المفهوم الحديث للمنهج هو جميع الخبرات التي تهيئ المدرسة للمتعلمين داخلة أو خارجة وتحت إشرافها بقصد تأمين نموهم الشامل الذي يتسق مع الأهداف التربوية. ولما نقول جميع الخبرات، الخبرة ما حتكون خبرة معرفية فقط، طبعا قد تكون خبرة مهارية، قد تكون خبرة وجدانية، قد تكون خبرة اجتماعية. دي كلها على جميع النمو الشامل. بعدين لاحظ انه ما بالضرورة يكون الطفل داخل الفصل، قد يكتسب هذه الخبرة داخل المدرسة او خارجها، لكن الشرط الاساسي انه يكون تحت اشراف المدرسة. من هنا ممكن نحدد اهداف محددة للمنهج الدراسي. ممكن نقول في 6 اهداف للمنهج الدراسي. الهدف الاول منها تربية افراد نشطين في سياق يتميز بالتغيرات المتلاحقة والهادفة. وانتم كلكم تشهدوا التطورات التكنولوجية اللي بيتعرضوا لها الأطفال أو المتعلمين أو الصغار. إذن الهدف الأول تربية أفراد نشطين في سياق يتميز بالتغيرات المتلاحقة والهادفة. الهدف الثاني مقاومة الاختلاف الطبقي أو التفاوت الاجتماعي والتغلب على العنف. طبعا العنف ده أصبح ظاهرة عند الشباب كبيرة جدا جدا. أيضا من الأهداف
ممكن يحققها لنا المنهج المدرسي بمفهومه الحديث التعامل مع التنوع الثقافي بشكل مبدع. طبعا أي مجتمع يا جماعة ما تكون يعني زي مثلا مجتمعنا هنا في السودان، مش كده؟ في تنوع ثقافي كبير جدا جدا. على المنهج المدرسي انه يعمل على يعني هذا التنوع او يتعامل مع هذا التنوع وصهر الناس في بوتقة واحدة. ايضا من اهداف المنهج المدرسي الاعداد من اجل اعادة ابتكار السياسات، ولما نقول السياسات المقصود سياسات الدولة تجاه قضايا معينة، وما اكثر القضايا التي تحتاج لاتخاذ سياسات معينة، مشكلات كثيرة في المجتمعات. أيضا من الأهداف التي يرمي إليها المنهج بمفهوم الحديث إعداد المتعلمين على القدرة على اتخاذ المزيد من القرارات الشخصية المعقدة والمتنوعة. طبعا تعقدت الحياة ونحن دايرين متعلم عنده القدرة على اتخاذ القرار السليم على حسب ما تقتضيه المواقف. الهدف السادس والأخير الاستفادة من التقدم التكنولوجي، والتقدم التكنولوجي نحن دايرين نتجنب آثاره السلبية والأخذ بإيجابياته. وكل هذه القضايا ذكرناها الستة أو الأهداف الستة بتمس قضايا ملحة تتعلق بالمجتمع، وتتطلب من المنهج إيجاد حلول لمثل هذه القضايا ومجابهتها. نجي لموضوع آخر يتعلق بمفهوم المنهج المدرسي اللي هو عناصر المنهج المدرسي. ويا جماعة عناصر المنهج المدرسي دي وردت كثير جدا جدا في المناهج، لعلكم تكونوا درستوها في مقرر المناهج العامة، لكن لا مانع انه نتطرق اليها لانه بعدين نتعامل مع هذه العناصر ونعرف كيف نقوم هذه العناصر. العنصر الأول هي الأهداف التعليمية، ونحن ممكن نعرف الهدف التعليمي بأنه تعبير عن المخرجات ونواتج التعلم التي نسعى لتحقيقها. وأيضا هو وردت له تعريفات كثيرة ممكن نعرف بأنه وصف التغيرات السلوكية التي يسعى المنهج إلى إحداثها في المتعلمين. يعني لو كتبت أي من هذه التعريفات هي تعريفات صحيحة للأهداف التعليمية، هي تعبر عن المخرجات والنواتج التعلم التي يسعى إلى تحقيق المنهج أو يسعى المنهج إلى تحقيقها، وأيضا وصف التغيرات السلوكية التي يسعى المنهج إلى إحداثها في المتعلمين. ده العنصر الأول من عناصر المنهج. نجي للعنصر الثاني اللي هو المحتوى. ومحتوى المنهج يا جماعة كل ما يضعه المخطط للمنهج من خبرات. ولما نقول خبرات نرجع للتعريف الجبيل، لما نقول خبرات قد تكون هذه الخبرات خبرات معرفية أو وجدانية أو مهارية، ولا بد أن تكون هذه الخبرات هادفة. وعشان ما تكون هذه الخبرات هادفة لا بد من أن يتم اختيارها على مجموعة من المعايير والأسس. يعني المحتوى أنت عشان ما يحقق لك الأهداف أو عنصر الأهداف أهم حاجة تكون في معايير وأسس محددة لاختيار هذا المنهج أو هذا المحتوى. المحتوى من الأسس أو المعايير الأساسية له إنه لا بد أن يرتبط بالأهداف. أنت وضعت أهداف تربوية، تضع المحتوى الذي يساهم أو يحقق هذه الأهداف التربوية. أيضا من الأسس والمعايير اللي أنت بتضع بها المحتوى أن يتناسب مع واقع الحياة ومشكلاتها. أنت أساسا المحتوى ده هتقدمه للمتعلم عشان يكون شريك في قضايا مجتمعه ويساهم في حلها ويواكب التطورات العلمية والثقافية. أيضا أساس مهم جدا في
ومعيار اختيار أن تتوافر الوحدة والانسجام والتكامل بين موضوعات المنهج. أيضا المحتوى من الأشياء المهمة فيه إنه يؤكد على الخبرات التي تعلم التلاميذ الصغار دين أو المتعلمين أساليب التفكير العلمي وطرق البحث، أكثر من اهتمامه بأنه يحشو ذهن المتعلم بكمية من شنو؟ من المعلومات. ده فيما يتعلق بعنصر المحتوى. عنصر ثاني من عناصر المنهج طرق التدريس والوسائل. وأيضا مر عليكم تعريف طريقة التدريس في مقرر طرق التدريس، لكن لا بد لنا من نتطرق لهذا التعريف هنا. مجموعة من الإجراءات والممارسات التي يقوم بها المعلم وتساعد في تحقيق الأهداف التعليمية، وتضم العديد من الأنشطة والأساليب. أيضا تعريف آخر لطرق التدريس هي مجموعة القواعد العامة والضوابط التي يلتزم بها المعلم في المواقف الصفية لتحقيق التعلم المخطط له والمقصود. عنصر آخر من عناصر المنهج، نعيد التعريف الثاني، هو مجموعة من القواعد العامة والضوابط التي يلتزم بها المعلم في المواقف الصفية لتحقيق التعلم المخطط له والمقصود. العنصر الرابع من عناصر المنهج الخبرات والأنشطة. وهذه الخبرات والأنشطة مهمة ومساندة للمحتوى، لأنها بتطبق في مواقف تعليمية داخل المدرسة وخارجها. الرحلات، الزيارات، المعارض، دي كلها النشاطات الأدبية في المدرسة دي بتعتبر طبعا مكملة للمحتوى، وبتساهم في تحديد كثير جدا جدا من الأهداف التربوية. بعدين برضو هنعرف معايير كيف نقيم هذه الأهداف. العنصر الرابع الخامس والأخير اللي هو التقويم. وطبعا احنا عرفنا التقويم التربوي قبل شوية، والتقويم لا بد أن يمس كل جوانب العملية التربوية التقويم عشان ما يكون ماخذ مساره الصحيح ويكون شامل ويقع في سياق كل العملية التعليمية. برضو لا بد أن يرتكز على أسس ومبادئ محددة. من أهم هذه الأسس والمبادئ التقويم لا بد أن يكون منسجم مع الأهداف التربوية. التقويم أيضا يكون شامل لكل الجوانب ويكون مستمر. ودي بيذكرنا يا جماعة التقويم ما يكون في نهاية العام الدراسي وندي طالب درجة. التقويم يعني استمرارية التقويم مهمة. أيضا التقويم من الأسس المهمة فيه أن يكون متكامل. ولما نقول متكامل تستخدم فيه كل الأدوات، أدوات متعددة. يعني ما امتحان بيديه الطالب ويمشي، قد تكون عن طريق الملاحظة بتاع سلوك الطالب، قد تكون استبانات، قد تكون مهارات أدائية. دي كلها وسائل لتقويم التلميذ أو المتعلم. أيضا أن يكون تعاونيا. ماذا نقصد؟ إنه يشترك فيه كثير جدا من المختصين. يعني ما المعلم بس هو اللي بيقوم لنا المتعلم في المدرسة. يعني في المشرف النفسي يدخل في عملية التقويم، الإداري يدخل في عملية التقويم، أيضا
التقويم يكون فيه الجانب الاقتصادي، يعني ما يكون مكلف بصورة اللي يؤثر على جوانب المنهج الأخرى. أيضا من الأسس المهمة في عملية التقويم أن يكون التقويم مبني على أساس علمي. ولما نقول يا جماعة التقويم يبنى على أساس علمي لا بد له من الصدق، يعني يقيس الحاجة الوضع من أجلها. أنت لا تقيس مهارات، خلاص الاختبار يقيس شنو؟ مهارات. داير تقيس تحصيل يوضع لشنو؟ للتحصيل. أيضا الثبات وثبات الامتحان، يعني إذا كان أنت عدت في فترات متباعدة يديك نفس النتيجة اللي أنت تحصلت عليها أولا. الموضوعية، والموضوعية تعني إنه الامتحان لا يتأثر بمزاج الشخص اللي بيصحح، يعني مهما كان وضعه تكون لها نفس الدرجة اللي بيحصل عليها. أساس مهم جدا للتقويم اللي هو التمييز، يعني أنت إذا كان اديت لك اختبار ناس أو قست أو قومت أشخاص لا بد من تظهر الفروق الفردية بين هؤلاء الأشخاص. نجي لجانب آخر، معايير التقويم. ما المقصود بكلمة معايير أو معايير تقويم المنهج؟ المقصود بكلمة المعايير المستويات أو المحكات التي نقارن على ضوئها صلاحية المنهج كوسيلة للتعليم والتعلم. يعني المعيار ما هو إلا مستوى أو محك، نستطيع منه المقارنة عشان ما نحكم على صلاحية المنهج كوسيلة للتعلم. ممكن نعرف لكم المعايير دي المرة الثانية. تقويم المنهج، المقصود بمعايير تقويم المنهج المستويات أو المحكات التي نقارن على ضوئها صلاحية المنهج كوسيلة للتعليم والتعلم. وتقييم وصيغة المنهج يخضع لمعايير ممكن نصنفها لثلاثة أصناف رئيسة. الصف الأول معايير نواتج التعلم، ولما نقول نواتج التعلم قصدنا الأهداف. وهذا المعيار أو هذه المعايير المتصلة بنواتج التعلم نالت اهتمام كبير جدا جدا حتى قبل الناس يعني يتكلموا عن التقويم بهذه الصورة العلمية. الناس كانت بتقوم على ضوء الأهداف أو نواتج التعلم وإلى أي مدى تحققت. والأصناف طبعا أو الأهداف أو المخرجات بتاعت التعلم نحن ممكن نصنفها على حسب مستواها لثلاثة أصناف: بعيدة المدى اللي هي الغايات، ومتوسطة المدى اللي هي المرامي أو أهداف المراحل، وقصيرة المدى اللي هي الأهداف ومخرجات التعلم التي تحقق داخل الصف الدراسي بعد انتهاء الدرس. ده تصنيفها على حسب مستوياتها. يعني ممكن نحن نشوف الأهداف التربوية في أهداف عليا ودي ما بتتحقق بين يوم وليلة، في أهداف للمراحل الدراسية ودي يمكن تكون أهداف وسيطة، وفي أهداف تحقق في نهاية الدرس المعني ودي أهداف قصيرة المدى. أيضا ممكن نصنف الأهداف على حسب القدرات المتمثلة فيها، على حسب القدرات المتمثلة في الهدف. يعني قد تكون نواتج التعلم معرفية، وقد تكون نواتج التعلم مهارية، وقد تكون نواتج التعلم وجدانية. يعني هنا القدرة المتمثلة في الهدف بتكون أساس أو معيار للتصنيف. يعني نواتج تعلم معرفية، قدرة معرفية، قدرة مهارية، وقدرة وجدانية. قد تلقوا في بعض الكتب والمراجع إنه في تصنيفات ثانية، يعني في ناس بيصنفوها لنواتج تعلم مقصودة وغير مقصودة، نواتج تعلم مقصودة وغير مقصودة. ده المعيار الأول من معايير
تقويم المنهج. المعيار الثاني اللي هي معيار العمليات. ولما نقول معيار العمليات بنقصد بكل النشاطات المستخدمة في النظام التعليمي اللي هي بتعكس لنا تفاعل الطلاب مع الأنشطة التدريسية المختلفة ومشاركتكم ومبادراتهم. المعيار الثالث أو المعايير الثالثة أو المجموعة الثالثة من هذه المعايير الملائمة مع الصفات المرغوبة. يعني أنت بتحدد صفات أساسا ترمي إليها، مثل حداثة المحتوى أو حداثة المعلومات بالمحتوى، ومدى مواكبة البرنامج للمشكلات المعاصرة، إمكانية تطبيق المواد التعليمية، ومدى التكلفة والجدوى الاقتصادية منه. يعني لو سئلنا عن معايير تصنيف معايير تقويم المنهج اللي هي معايير لنواتج التعلم اللي هي الأهداف، ومعايير العمليات، ومعايير الملائمة. ولو نبني شوية في الملائمة بنجي ان الملائمة تنقسم لنوعين: ملائمة خارجية، والمقصود منها مدى ملائمة المنهج لأسس البناء المنهج. نحن عارفين ان المنهج له أسس يبنى عليها، قد تكون هذه الأسس فلسفية، قد تكون هذه الأسس اجتماعية، قد تكون هذه الأسس معرفية. يعني دي الملائمة الخارجية. ليه سميناها ملائمة خارجية؟ لأن المحكات التي يتم الحكم بها خارج المنهج ومدى تثبيته لهذه الأسس، سواء كان أسس فلسفية، سواء كان أسس اجتماعية، سواء كان أسس وجدانية، سيكولوجية، دي كلها. القسم الثاني أو النوع الثاني من الملائمة الداخلية، ودي بتكون معايير مستمدة من المنهج وعناصره وأهدافه ومحتواه وطرق وأساليب التقويم، مثل ملائمة المحتوى للأهداف، مدى مناسبة الخبرات والأنشطة، مدى صحة المحتوى، مدى فعالية أساليب التقويم المستخدمة. ده باختصار الجزء اللي حنتعرض له اليوم. نضيف له حاجة بسيطة اللي هي خطوات تقويم المنهج: إعداد الأدوات والاستمارات من خلال خطوات إعداد أولي لعبارات وأدوات التقويم، وتغنين أدوات التقويم، وتعديل وتنقيح أدوات التقويم، وتطبيق هذه الأدوات، وتحليل البيانات، وإصدار حكم. وعلى ضوء الأهداف ذكرناها، وبمشيئة الله نحاول في المحاضرة القادمة نجيب عن الأسئلة اللي وردتنا من المناطق التعليمية المختلفة.